بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. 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 يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. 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 وأنت الجواد الكريم. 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 إنك ذو الطول العظيم. إنك ذو الطول العظيم. يا ودود يا محمود يا معبود. يا ودود يا محمود يا معبود. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا
هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن الله الله ربي لا أشرك به شيئا لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب العرش العظيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا الملك والملكوت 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام
والإكرام. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الرؤوف الرحيم. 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 يا حي يا قيوم يا دائم يا رحيم. بسم الله حسبي الله. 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 الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الجليل الجبار. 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 سبحان الله الحي القيوم. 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 سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي الملك والملكوت. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان ذي العز والجبروت. سبحان ذي العز والجبروت. أعوذ بعزة الله. أعوذ بقدرة الله. أعوذ برحمة الله. أعوذ بسلطان الله. إنك أنت العزيز الحكيم. إنك أنت العزيز الحكيم. إنك أنت العزيز الحكيم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. هو الله الخالق البارئ المصور. إن الله يغفر الذنوب جميعا. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. يا راحم الشيخ الكبير. يا راحم الشيخ الكبير.
يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. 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 لا إله إلا الله رب العرش الكريم. سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم. يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان. لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين. وارزقنا وأنت خير الرازقين. إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور الرحيم. إنه هو الغفور الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. سبحان الله العظيم وبحمده. أعوذ بعزة الله أعوذ بقدرة الله. إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. إنك أنت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم يا دائم يا رحيم. بسم الله حسبي الله. بسم الله حسبي الله. بسم الله حسبي الله. لا إله إلا الله الجليل الجبار. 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 سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم.
سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا العزة والجبروت يا ذا الملك والملكوت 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام ربنا لغفور شكور ربنا لغفور شكور سبحان الرؤوف الرحيم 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 لا إله إلا الله الواحد القهار ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت أعوذ برحمة الله أعوذ بسلطان الله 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 ربي الرحمن الرحيم الله الله ربي الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر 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 إياك نعبد وإياك نستعين هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام يا ذا القوة القوية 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 هو الله الخالق البارئ المصور هو الله الخالق البارئ المصور هو الله الخالق البارئ المصور يا ذا المحال الشديد يا ذا المحال الشديد يا ذا المحال الشديد يا ذا المحال الشديد سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا
هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وارزقنا وأنت خير الرازقين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة